انتم ليه كزملكاوية ما بتحاولوش تصحيح أخطاء الإدارة وبترموا دايما على المظلومية والسبعة أقل من 9 وكده؟ مين اللي سائل؟ طاهر. شوف يا طاهر، هل اللي حصل في مصر في الكورة في مصر آخر 6 سنين بالذات، 6 سنين، مش هقولك التاريخ كله، ده آخر 6 سنين، انت رأيك ايه فيه؟ يعني انت شايف ايه؟ يعني موسم 18-19 ده انت رأيك فيه ايه؟ بلاش، في حاجة لسه حاصلة الشهر اللي فات، ان في فريق انسحب فتم اعتباره منسحب واتخصم منه 3 نقط. اي فريق انسحب، اي فريق في مصر انسحب اتخصم منه 3 نقط الا الاهلي لما انسحب. ده بالنسبة لك انت تفسيره ايه؟ انا فعلا مش بحاول هنا يعني سيبك بقى من الكلام الفارغ بتاع اصل قصف الجبهة. هو قال الحقيقة، يعني احنا فعلا نفس السيناريو اتحصل 2 ورا بعض. تفسيركم ايه؟ يعني هي اللي هو خصم ايه؟ 3 نقط اتعملت وقتي، ده مأجلينها لغاية 8 انت تفسيرك ايه تفسير انا ايه؟ كأهلاوي؟ طيب قمة البساطة، انا راجل دلوقتي بطالب بحقي في حكام اجانب، صح؟ وانت راجل زملكاوي جميل، قلت برضه حقك في حكام اجانب بس وافقت بالحكام المصريين، رغم انك قبلها باسبوع عامل مؤتمر عالمي على يد الكابتن ميدو صاحب الشيكات المفتوحه، تمام؟ وقلت ان الحكام المصريين هم اللي عملوا فيكم كده، وهم المفروض كان زمانكم دلوقتي اول الدوري لولا الاخطاء التحكيميه الحكام المصريين. قبلت ليه بحكم مصري رغم انك يعني المفروض ايه مداخيلك 8 وبتصرف 17 كل سنة؟ الفرق ده بتجيبه منين؟ ده مش ملكية خاصة، النادي مش ملكية خاصة. انت ممكن لو النادي ده ملكيتك الخاصة فده بيبقى بيخضع لقوانين اخرى، لكن النادي ده ملكية عامة، انت بتدخل فيه سنويا 9 مليون دولار اكتر من عوائد النادي كله. منين؟ محدش بيسأل الاسئلة دي، بس انا وانت عارفين منين، صح؟ انا وانت عارفين منين. يعني مش لازم ندخل السجن يعني عشان في سبيس، انا وانت عارفين منين. اوكي، ففي شوية حاجات كده يا طاهر فعليا لو انت مش شايفها، يعني هي زمان كانت المسألة محتاجة شرح ينفعش نقول لا استنى حبيبي، دي بسيطه جدا، ده مفيش ابسط من كده. الاهلي كسب كام بطوله افريقيا؟ طلع كام مره مركز تاني بطوله افريقيا؟ اسمع بس، دخلوكوا كذا، اسمع يا حبيبي، اسمع هو بس. اللي معترف. يا تسمع، الانتر كونتيننتال خدنا من وراها قد ايه؟ الناس اللي كاس عالم بتتابعك. انديه خدنا من فانا وراها قد ممكن ايه؟ اكترهم باني يعني اقول اي كلام فارغ، فاللي انا بقوله ده بيأذيني في العملة اللي اي اعلامي بيهتم بيها، وهي عدد الناس. اكتر جمهور في الوطن العربي هو جمهور الاهلي، نظرا للديموغرافيا، ان مصر شخصيا تعداد سكانها كبير وان الاهلي اغلبيه كاسحه. الوطن العربي لا، مش معايا. فاي حد عايز بص، زملكاوي وقالها طلعت من بقه، تمام؟ في مصر مش في الوطن في مصر ده عندها هيتودد لجمهور الاهلي، وده اظن انت بتشوفه في مصر وبره مصر. في ناس تبقى ولا تعرف الدوري المصري ده شكله ايه ولا بيشوفوا منه حاجه، ويجي اخر كل سنه انه النادي الاهلي، فانت تقعد تعمل تقول يا سلام لقد شهد بعظمته وغرباء قطيع. فانا ممكن اخش الم ترافيك، انا بقول لك كلام. انت اوريدي عفيف بتلم ترافيك، ما انت لما جبت سيره النادي الاهلي هتلم عمل حاجتين عكس بعض، ويعمل زي الزملكاويه اللي هم عايمين على حاجتين عكس بعض. ما الشيطان ده بيعملش الشر كده، يعني ما بيعملش شر مجاني، هو عايز شر عشان يوصل لحاجه. ايه اللي انا ممكن اوصل له؟ مفيش حاجه اقدر اوصل لها، ده شيء بيأذيني. او يقول لك بص يا عم فلان ده بيتفلسف، ده بيقول لك، ويبقى في ناس فعلا مستوى ذكائهم ضحل للغايه، لو انت لو قلت له بس جمله مفيده دي بالنسبه له حاجه صعبه، فاكيد انت بتتفلسف عليه. يعني أنا لو قلت كرة التلج ده مصطلح عالمي، الانجليزي سنو بول، تعبير عن الموقف اللي بيبدأ بحجم معين ثم بيبدأ يتضاعف ويكبر مع الوقت. بس تقول لك يا عم ده الراجل بتاع كرة التلج اللي عمال يقول لنا كرة التلج ده بيتفلسف علينا. الله عليك يا عم، الله عليك يا عم، مش قصدي انت طبعا، اديهم مش قصدي انت فعلا ما بتهزرش، فعلا ما بيقولوا عليك فيلسوف، حبيبي انت جاهل جدا، انت ابسط الكلام ما بتفهموش فبتسميه فلسفه. انت غبي جدا لدرجه ان اي جمله من مبتدا وخبر انت بتسميها فلسفه. مصطلح زي الفنت ان ذا روم او الفيل في الغرفه، يقول لك يا عم ده بتاع الفيل في الغرفه، انتوا عميان. زي ما هو بيتكلم هو بيحاول يجهل ويسطح من المشكله اللي عنده. ده انا مره لما طلعت في الحلقه الداميه
اللي هي انا قلت فيها وقائع وترد عليا بنا جامد وابطال افريقيا هم كذا وكذا وكذا وبتاع. قال لك بص يا عم ده بتاع قانون بوسمان. حبيبي قانون بوسمان ده انا ما اخترعتوش من عندي، انا بقول لك معلومه مش عندك، اعرفها. يمكن المعلومه اللي انا بقولها لك تطلع غلط فتصحح لي، بس هي طلعت صح فانت ما صححتليش. فقلت ده فلان ده اللي بيقعد يقول الفيل في الغرفه وكرة التلج وقانون بوسمان. حبيبي انت جاهل للدرجه دي؟ يعني انت جاهل كاره يعني انت كاره اصلا انك تفهم اي حاجه. انت مش جاهل وخلاص، ما انت ما كلنا جهله بدرجات مختلفه، كلنا جهله بدرجات مختلفه، بس المفروض اننا بنعمل ايه؟ بنحاول نعوض الناقص. انا عندي حاجات ناقصه ما اعرفهاش، فلما بتعرض لشيء من الاشياء اللي مش عندي بحاول اعمل ايه؟ افهمها. ممكن انجح ان افهمها، ممكن ما انجحش ان افهمها، بس على الاقل هحاول. لكن في جاهل معتز بغبائه.